مرحبا، هون عندي جهاز جراند برايم جي 531. ما في إضاءة. قربوا شوي هون على مثل ما شايفين موصل، ما في أي إضاءة. هلا دايرة هون بدنا نبدل اي سي الإضاءة. اي سي الإضاءة اللي هون هي ذاتها بالجراند برايم، بالجراند العادي. هيدي بورد 9082 هي ذاتها الاي سي. اذا بدنا نغيرها اذا زبطت. هلا هون بدي اشيل الاي سي. هذه شلنا اول وحدة. هلا بدنا نشيل الثانية للبورد المنيحة. هيدي شلناها هون. هلا هون بدي اركب الاي سي اللي شلناها من بورد الجراند. بشوف هلا الافضل تتركب على الميكروسكوب يبين الواحد. هلا هون بعد ما غيرت الاي سي واحتياطا غيرت الكويل والدايود مثل ما شايفين هون. قرب لهون كمان الدايود والكويل كلهم هيدول غيرتهم. هلا بجرب كلهم، جبتهم طبعا من هيدي البورد. هلا نجرب. مثل ما شايفين هون شغل التليفون، إضاءة، كل شيء عادي. هيدي هي كان العطل وتصليحته بهالشكل. ومشكورين على المتابعة.